Pretend to be fine. And honesty takes up time. So let's get together sometime. I promise to ease your mind. تنفس bien و respirer مليحة وارواح نقرنيا وشوفوا شكون الفورة. رجلة ما جاتش في درام كيما قلت انت، جاتها في النيفة عندك لطيحة. طلع يدي في سما وقول انا شكام البرية. اقرا شي كتبت عليك في الفيسبوك يا خانة سكر عينه. تجري مورا حواويط على جالة دراهم، قيمتك عندي صاي طاحت رخصيتها بزاف. لو كان يشوفوا وجهك كيف ولا مصفارة، غير مني ومن صحابي كاع، parce que حنا très intelligents ماشي كيفك انت يا شكامة. كاع العامة وانت يتمشر في صحابك تمسخ فيهم ونسيت بلي ربي فاتحك وراتك مسلمة يا كاع العامة وانت تناقر في صحابك مالا ديماريا يا يا Sometimes Trop tard, trop tard, trop tard, yeah, trop tard, yeah, uh-huh. We all pretend to be fine. Uh-huh, yeah, MC Doctor. And honesty takes up time to be fine. And honesty takes up time. So let's get together sometime. I promise to ease your mind. Trop tard كي نتفكر عام 2011، عام تشكام وتخلاط بين صحابه، مقاد صاحبه تاع حبه قاد تاع مادة. اليوم يضحك معاك وغدو يستح فيك، بنادم كان بكري بصح اليوم بدل اسمها ولا كي ديب. ياه ما دير فيه الخير بصح هاد بلادم ماشي très intelligent، capable ماشي coupable. ياه يو نمارا ياه. Sometimes.